Yeah, I'm getting closer to them. So cute. مساء الخير للجميع. أنا داليا يوسف من مركز المحبة والمحبة سنتر هنا في ناشفيل. هبدأ بالتنبيهات وبعد كده عندنا برنامج مع The Nashville Food Project مع أستاذ أشرف في أنيوك. هيكون برنامج حلو علشان في ناس سألوا كتير عن البرنامج ده، فهيكون برنامج حلو إن شاء الله. أول حاجة الأحد الجاي هيكون معانا أستاذ من الجامعة بتاع نوكسفيل إيريك علشان يتكلم عن البزنسات والحكومة، البزنسات الصغيرة. فلو عندكم أسئلة عن الموضوع ده ممكن تبعتوا الأسئلة قبل اللايف الأسبوع الجاي وممكن نسأل الأستاذ إيريك. وتاني حاجة أول سبت في فبراير 5 فبراير عندنا فاكسين السبت الجاي مع إدارة الصحة في مكتبة أنيوك. أنا هكتب كل المعلومات في الكومنتات، بس هنكون في المكتبة في أنيوك في جلوبال مول، وهيكون عندنا ألعاب للأطفال اللي هياخدوا الفاكسين وبرضو باك باكس جديدة للأولاد برضو اللي هياخدوا الفاكسين معانا اليوم ده. لازم نستعد الأولاد لليوم ده علشان هيكون في حاجات جميلة ليهم علشان ياخدوا وده يا ليديا هيكون يوم السبت الجاي اللي جاي. يس ده هيبقى في المكتبة في أنيوك. يس بالظبط كده. يس. طب وبالنسبة للباك باك محتاجة حجز ولا اللي هيجي الأول هياخد الأول؟ First come first serve. Good question. يعني اللي هيجي الأول هياخد الأول. Yes sir. Yes. Okay. اللي هياخد الفاكسين. So أول واحد. ولازم هيكون هياخد الفاكسين طبعا. Yeah 10 الصبح. وبعد كده 12 فبراير السبت اللي بعده عندنا حاجتين. أول حاجة عندنا حد متخصص هي فنانة في الكروت أو الكارت. فهتيجي معنا علشان الولاد ممكن يعملوا كروت معايدة يصمموها. Yes. علشان عيد الفالنتاينز طبعا الأولاد بيروحوا المدارس و they exchange the little cards مع بعض، فحاجة يعني cute كده للأولاد يعملوا مع بعض يوم السبت. وده بالحجز، أنا هحط في الكومنتات الحجز والأولاد لازم يكونوا 10 سنين أو أكبر علشان هيستعملوا السيزرز وحاجات زي كده، فلازم 10 وفوق. وطبعا ده هيكون في المكتب بتاعتنا جنب ملود. وتاني حاجة في 12 فبراير هنعمل زوم مع طلاب من فاندربيلت هيكلموا عن ازاي التقديم لفاندربيلت وازاي الحياة في فاندربيلت كطالب. فلو عندكم طلاب عايزين يعرفوا الحياة في فاندربيلت وازاي يدخلوا للمدرسة ديت ممكن يجوا اليوم ده ويشوفوا الحال ماشي ازاي. وبعد كده الأحد 13 فبراير هنعمل باسكتبول تورنمنت في MTSU للأولاد. دلوقتي عندنا التيمز اللي هي play against each other، بس لو عايزين تشوفوا التورنمنت ديت ممكن تيجوا MTSU وتشجعوا الأولاد علشان الباسكتبول تورنمنت. 26 فبراير آخر سبت في فبراير هنعمل مع فنانة تانية جاية من هارفارد علشان توري الأولاد إزاي يستخدموا الكاميرات على تلفونهم علشان ياخدوا صور للعالم يعني حواليهم وإزاي التصوير فن برضو. فده هيكون للطلاب في الثانوي بس وعندنا أماكن ل10 طلاب، فده بالحجز برضو. فهعمل في الكومنتات هحط في الكومنتات الحجز
وده اليوم كله من الساعة 10 الصبح إلى 4. وهيكون في غدا للأولاد. هيكون يوم جميل ليهم. انتم عارفين الطلاب دولت عندهم يعني ممكن مش عارفين يعني طاقة زيادة يتبرعوا عايزين or يطلعوها. yes فده حاجة كويسة في الطاقة الفنية ممكن يستعملوها اليوم ده. فده آخر حاجة. إن شاء الله في حاجات كتيرة هنعملها في فبراير وهحط كل اللينكات في الكومنتات. وممكن يعني عايزين نشوفكم. وأستاذ أشرف دلوقتي هيكلم عن البرنامج الجميل في أنياك في الحديقة. مساء الخير على حضراتكم. احنا دلوقتي مع ناشفيل فود بروجكت، مكان الحديقة العامة بتاعة ناشفيل. دول حوالي 600 آكر من اكزيت 62 اكزيت 62 على ال 24 وانت رايح سميرنا. هتطلع الاكزيت، هتخش شمال، هتلاقيها بعد حوالي ربع مايل من الاكزيت ممر حصى كده، مش اسفلت، وهتلاقي الجاردن هنا. ناشفيل فود بروجكت احد المنظمات النون بروفيت اللي موجوده هنا في ناشفيل، لا تهدف للربح. الاهداف بتاعتهم هنعرفها دلوقتي. انا بتكلم لايف من الجاردن بتاعتهم اللي في انياك، اللي هي بيسموها ميل ريدج. اوكي، دي الجاردن اللي كان فيه ناس من الجاليه عندنا، حوالي 7 اسر حجزوا فيها السنه اللي فاتت، والناس كانت مبسوطه جدا. وهنتكلم بالتفصيل اكتر عن البروجكت وايه اللي بيحصل فيه. احنا معانا دلوقتي مديرة البروجكت لورا. How are you doing? I'm good. It's so nice to be here with you all. In the cold, huh? Yeah, the no, cold. it's a cold, you know. That's Yeah. Okay, we're gonna start our first question because it's kind of cold right now. We are outside just to show the people how's the garden look. And Laura, who are you all guys? What is Nashville Food Project is? So Nashville Food Project is an organization. Basically, the short of it is that we believe in bringing people together to build community, and we believe in good, delicious food and people having the opportunity to have food. هو طبعا الهدف الاساسي بتاعهم هنا ان هم يجمعوا اكبر عدد من الناس في الكوميونتي اللي هي هنا اللي في انياك، المجتمع اللي هنا، ان الناس تقدر تزرع، تقدر تاكل من المحصول اللي بتزرعه، توزعه على اصحابها، على جيرانها، على قرايبها، يعني زي ما الناس بتحب. وده اللي حصل فعلا السنة اللي فاتت يعني. فهي بتقول ان ده جزء من النشاط بتاعهم، ودي احد اهم الحاجات اللي بيهدفوا ليها. Laura, I have another question. Where is the Mill Ridge exactly located, and what is the story behind this land? Well, I heard you saying what exit it was off of, so I'll leave that off. Yeah, I did explain where they can go from here, and we're gonna write down the address in the comment. احنا هنكتب لكم العنوان على الكومنتات يا جماعة عشان لو تحبوا تشوفوا، وفي حاجة تانية هنقول لكم عليها. Go ahead, Laura. So the community farm at Mill Ridge is located in a regional park here in Antioch. So this is property that is one of we have 3 acres out of 600 acres that are a part of a public park for Nashville. اوكي، بمناسبة القطعة اللي احنا فيها ديت، هم عندهم من وقت 3 اكر، بيحاولوا يوصلوا ل 5 اكر، وانا شايف ان هم تقريبا وصلوا له خلاص، خدوا التصريح ان هم يزرعوا 5 اكر. السنة اللي فاتت كان 3، فده معناها فرصة اكتر لناس اكتر. هي بتقول ان ديت حديقة عامة بتملكها الحكومة يعني. مساحتها 600 فدان، 600 اكر. وافقوا ان هم يدوهم القطعة اللي قريبة من الطريق طبعا، لان دي طبعا زي ما انتم شايفين كده ورانا عبارة عن مرتفعات وغابات،
ودي تقريبا واصله لغايه مورفرسبورو رود، يعني الشارع بطوله بس من ورا. عشان كده هم مسمين الحته دي ميل ريدج، لان في هنا هوت المدرسه الهاي سكول بتاعت ميل ريدج هنا جنبينا. وهم قدروا ان هم ياخدوا تصريح ب5 اكر 5 اكر هنا ان هم يزرعوهم ويبتدوا يدوا فرصه للناس ان هم يزرعوهم. And so we when the parks department was planning for this park, many of the neighbors said they wanted community gardens, and so in 2019 we got a permit with Metro Parks to open up our community farm. الملاك اللي حوالين قطعه الارض البارك بتاع الحكومه طالبوا في 2019 ان يبقى في جزء مخصص فيها للزراعه، زراعه للمجتمع، بما معناه ان الناس من المجتمع هي اللي تيجي تزرع وتحصد وتشوف الزراعه والكلام دوت. فهم ساعتها وافقوا ان هم يدوهم هنا اول قطعه يبتدوا بيها. و I think this is how the Nashville Food Project start. Well, we have a longer history, but this is how this particular garden. This is but start. دي بداية المشروع أو القطعة اللي احنا واقفين فيها. We need to know more about Nashville Food Project history, how you guys start, what is the main reason, and since it's non-profit organization, what is your goals? Yes. أنا سألتها قلت لها إيه هي Nashville Food Project، وهم منظمة لا تهدف للربح، وإيه هدفهم الأساسي من بداية ناشفيل فود بروجكت اللي هي المنظمة ديت، إيه الهدف بتاعهم؟ So our goals are to bring people together to cultivate community and to alleviate hunger, and we do that through growing, cooking, and sharing food. And هم ابتدوا الهدف الأساسي بتاعهم يبقى مشاركة، الناس تشارك بعض، تزرع مع بعض، تاكل مع بعض، يقضوا على نسبة من الجوع اللي بتحصل هنا في ناشفيل. انتوا عارفين ان في ناس كتير ما بيبقاش عندها دخل او في مشاكل عندهم في التغذية او في الاكل، وده كان الهدف بتاعهم ان هم يطبخوا كمان وجبات يعملوها. والوجبات دي على فكرة اللي احنا كنا بنوزع منها في المحبة سنتر، because I do remember we got some of your meals in boxes and we was separated between the community. احنا كنا بناخد منهم فعلا بكسات اكل كتير وكنا بنوزعها ايام السبت لو تفتكروا، وده احد الاهداف بتاعتهم، الناس، المشاركة، الزراعة، الناس تاكل من اللي بيزرعوه. Okay, what else? So we formally started in 2011, and sort of our beginnings were around just bringing food to people in neighborhoods. But then we started a garden so that we could prepare fresh produce along with those, have hot meals as well. Organic. Okay, the important part. yes. Okay, هم ابتدوا المشروع بتاعهم من كده، كانوا بيعملوا أكل بيطبخوه ويوزعوه، ده كان بس اللي هم قادرين يعملوه ساعتها في الوقت دوت، لغاية ما ابتدوا فكرة موضوع الأرض إن هم يزرعوا. وده طبعا بيديهم أكسس إن هم أكل بدون أي كيماويات، أكل طبيعي. وانتوا عارفين طبعا إن القسم بتاع الأورجانيك فود اللي بيبقى في الوول مارت أو كروجر بيبقى سعره مختلف، دايما غالي عن الأكل العادي. البيض مثلا، الإيج، الحاجات ديت كلها، كل الحاجات ديت كان الهدف الأساسي منها إن هم يزرعوا كل الحاجات دي مواد طبيعية، خضروات طبيعية بدون أي نوع من أنواع الكيماويات. And so then we kind of evolved. We had gardens that started, and then we started opening up space in those gardens for people to grow for themselves. And we've just been kind of expanding and adapting ever since. Which kind of you was, growing the food by yourself, guys, at the beginning. With volunteers. After that, yeah. Okay, هم ابتدوا ان هم اللي كانوا بيزرعوا بنفسهم، ياخدوا المحصولات ديت يطبخوها، يعملوها للناس، ياكلوها للناس. ابتدى في ناس متطوعين يجوا كتير للمنظمة، لغاية ما جات لهم فكرة ان هم يعملوا مشاركة، الناس بنفسها كل واحد يتخصص له حتة أرض، يبتدي يزرعها هو ويشوف الإنتاج بتاعها، ياخد المحصول بتاعها
يوزعوا على الناس، على قرايبه وعلى اصحابه، على يديها لهم هم بيوزعوها على المجتمع نفسه. ده على حسب. I have a question. Okay, if I get a plot here or 5 line like last year, and I would like to take all my food I grow and give it to my friend, my community, without giving you guys anything. Is this Yes, that's what we expect. اوكي؟ انا بسالها سؤال، بقول لها لو انا اخدت حته ارض دلوقتي وزرعتها 5 لاينات 5 خطوط، وعايز اخد انا الزرع ده، مش عايز اديهم اي حاجه. قالت لي ده اللي احنا متوقعينه طبعا، الناس هياخدوا الزرع بتاعهم ويوزعوه على عائلاتهم وعلى اصحابهم. اوكي، what else? Yeah. So, I mean, we grew from maybe having 12 community gardeners in a plot that we lost to gentrification, to here having 50 plots for families to have for themselves. We have 50 plots this year. اوكي. هي بتقول ان احنا let's walk because I would like to share the picture for the plot. هي بتقول ان هم ابتدوا هنا بال3 ايكر، قسموهم على 50 قطعه، كل قطعه فيها 5 لاينات، كل لاين في دول ممكن تزرع فيه حاجه مختلفه. وده اللي حصل السنه اللي فاتت فعلا. في ناس زرعوا ملوخيه وفلفل وطماطم وعباد شمس وكان يعني عدد المزروعات كتير. هم وصلوا دلوقتي ل 12 جاليه من ال50 دول، الناس بييجوا ياخدوا اراضي فيها. طبعا الجاليه بتاعتنا كان اول سنه تشارك السنه اللي فاتت، وخدنا 7 قطع او 6 قطع تقريبا. ده شكل البلاط يا جماعه. معانا طبعا ناس من بورما، معانا ناس من الصين، معانا ناس من افريقيا، كلهم بياخدوا قطعه ويزرعوها. ده منظر البلاط بتاعت كل واحد، هيبقى فيها 5 خطوط زي ما انتم شايفين كده. ادي اول خط، ادي تاني خط، تالت خط، رابع خط، خامس خط، وهتلاقي في قطعه كده الفرق ما بينك وما بين الجار بتاعك اللي هي ديت. يبقى انت هتاخد 5 خطوط من دول. How many feet almost the line? 20 by 25. اوكي، هي 20 في 25 فيت القطعه، فيها 5 خطوط. 20 في 25 فيت. فطبعا ايه، تخيلوها يعني هي ديت. وطبعا ده نظام الري بتاعهم. هم هنا بيعتمدوا اوكي. How the people get water sources for this land? Yes, so we have. I know the answer, but I would like you to say it because I need to explain it more. Yes. So we have a couple of different ways that people can access water here. We have a well, and so because we have so many people sharing a well, we use these pipes. We use pipes on this to get water when there's not enough rain. We're actually really lucky to have a pretty good amount of rain throughout the year, and so other than that, people access rain from rain barrels throughout our garden. هم هنا انا سالتها ازاي الناس بيقدروا يسقوا الزرع هنا، لان طبعا واضح ان مفيش اي حنفيات او حاجه في وسط الارض. فطبعا في نظام ري هنا هم مجريينه ما بين البلاطس زي ما انتم شايفين في الصوره كده. ودوت بيبقى جاي من ميه الشجر، لان في طبعا انتوا عارفين تينيسي من الاماكن اللي فيها ميه شجر كتير جدا، ميه مطر كتير جدا. فميه المطر دي بيجمعوها في براميل كبيره قوي، والبراميل دي متسريه كلها في مواسير ونظام رشاشات بترش على الارض وتسقي الزرع دوت خلال الموسم. حتى لو انت مش موجود الكلام ده بيتم اوتوماتيك. even if the person is not here you guys do the plots and take care of the water For the irrigation. If it's not rained, then we'll do the irrigation, but otherwise the hand water, people hand water. اوكي. طبعا لو ما فيش مطره هم بيبتدوا يسقوا، بيفتحوا الرشاشات ديت والارض بتتسقي كلها. اوكي. what is the community garden? What is the process for joining you guys and what is the expectation? So we have an online application, and if you want to join, you can apply. We encourage everyone to apply over the next 2 weeks, but by by March 1st, all applications is the end of all of applications.
applications. which they have almost 1 month So- to fill up the application. But if they fill it out in 2 weeks, they're kind of like a priority. اوكي. هي بتقول طبعا انا بقول لها ايه ايه الخطوات اللي احنا نقدر نعملها عشان نقدر ناخد قطعة ارض معاهم. سوري. فهي بتقول ان احنا هنبتدي نحط الابليكيشن، والابليكيشن على فكرة هينزل على لينك كومنت في نهاية الحلقة اللي دي هتنزله. اللينك دوت هيدخلك الابليكيشن تو ميني لانجوج. بتختار اللانجوج اللي انت عايزها، اللغه اللي انت عايزها، تملى بيها الابليكيشن، هتروح لهم. طبعا بيفضل اول اسبوعين من الشهر. هم هيقفلوا باب القبول يوم 1 مارس، مارش فيرست. وطبعا يفضل ان الناس تقدم في الاول، لان دول بيبقى ليهم الاولويه. الاولويه يعني ايه؟ لو هم محددين 50 قطعه، 70 قطعه، 80 قطعه، وجي قدم 120 واحد، هياخدوا اللي قدمهم في الاول. فطبعا انت عشان تضمن القطعه بتاعتك، لو انت عايز، هي قطعه واحده لكل هاوس هولد. يعني ما ينفعش تاخد قطعه ليك وقطعه للمدام، لا، هم بياخدوا الاسم والعنوان في الابليكيشن، فطبعا بيعرفوا ان ساكنين مع بعض، فيفضل ان كل واحد ياخد قطعه يبقى مسؤول عنها. I just announce one plot for each household, which Yes. it's better. In this way, you can control the land you have. But my question is, did we have a chance if we get more than 60 application, 70 application? In this way, they have priority, or we just, offer 50 plots only? So we have a cap on the number of plots we can offer, but if people apply by February 15, then they're in the priority. So they get the first sort of a round of applications, and we'll make decisions at that point, and then we'll do another 2 weeks. اوكي. هي بتقول طبعا زي ما انا قلت ان يفضل ان انت تقدم، تعمل الابلكيشن بتاعتك اول 15 يوم في شهر فبراير، لان هم بيبتدوا ياخدوا الاسامي، يعرفوا مين اللي قدم، كم واحد، هيحددوا كم قطعة ارض، لان انتوا زي ما انتوا شايفين كده هم حاطين دولت يعني عشان يورونا شكل البلاط ايه، بس كل البلاطس متغطية ببلاستيك اسود عشان تحميها من البرد، وده ما يضرش الارض يعني. بس في حاجة تاني. Did they have another option like can they grow something together? Because I know last year we have something like that. We growing lines together, which is the second option for the people if they didn't get their own plot. Yes. So bring us over here. A next option on the application is called the Full Circle Garden. So this is if you want to work with staff. Staff come up with sort of all the resources and compost and work with community members to grow food. And as someone supporting this garden, you get to take home a share of the harvest. اوكي. في حاجة تاني، لان لو الناس ما جالهمش القطعة المخصصة ليهم اللي بيزرعوها هم على مزاجهم بالحاجة اللي هم عايزينها، هم هنا عاملين حاجة زي لأنها زي دايرة العمل يعني، وزي ما انتم شايفين مساحتها كبيرة جدا. ده بيبقى مجموعة من الناس كتير بيشاركوا كلهم مع بعض في الزرع، بيشاركوا كلهم مع بعض في الزرع وبيشاركوا في المحصول. يعني وانت مروح تاخد مثلا، انت بتشتغل معاهم هنا، بيحددوا لك مواعيد معينه تيجي تشتغل فيها. there is a schedule for them to come to work in the... Yes. So Tuesday mornings, I think Thursday evenings and Saturday mornings are the days that we host sort of work days. اوكي. معظم الايام بتبقى الثلاث والسبت الصبح، ودي طبعا عشان لو تناسب اي حد، بييجوا يشتغلوا مع بعض الصبح كلهم، يشوفوا يزرعوا ايه، بيسقوا ايه، لو في حاجه محصول عايزين بيحصدوه مع بعض بيحصدوه. وده طبعا حاجه جميله جدا، لان انت اخر كل اسبوع كده بتروح بسبت اكل مليان خضروات متنوعه what kind of food or green food they plant here? So I think last year we had a lot of tomatoes and peppers and lettuces Lettuces, and
herbs. But on the application, if you want to join this garden, you can kind of put on there the things that you're interested in seeing grown here. اوكي، يعني طبعا ده اوبشن كويس جدا. هم هنا زرعوا كتير خس وطماطم وفلفل السنه اللي فاتت، بس في الابليكيشن لو انت اخترت الاوبشن بتاع دوت ممكن تقول انت تحب تزرع ايه او تحب تشوف ايه اللي بيتزرع وايه المحصول اللي يطلع. فممكن الناس يكتبوا ملوخيه، فطبعا ممكن يزرعوا خط من الخطوط دي كامل ملوخيه. تخيلوا الخط دوت لو كله ملوخيه هيبقى عامل ازاي. بس ده طبعا ما ينفعش واحد بس يجي يقول انا عايز ازرع الخط ده ملوخيه، لا، لازم يكون عدد معين كلهم موافقين ان هم مثلا يزرعوا ملوخيه في الخط من الخطوط ديت. I just explained, but it's have to be too many people agree with the same kind of plant they need to put here to grow. Like if they like to choose ملوخية, one of our famous food in Egypt, they have to be 5, 6 people, 7 people, 10 people to agree to plant this together. Yeah, and our staff are the ones who kind of, they're coming up with sort of the crop plan, so they'll take all the input and then kind of design a plan that grows food that everybody a little bit of everything. يعني هو بما معناه هم بياخدوا الطلبات، يشوفوا طلبات الناس ايه، يجمعوا الطلبات دي ويروحوا مقررين بقى في الاخر. ياخدوا مثلا الخط ده يعملوه ملوخيه، ده يعملوه طماطم، ده يعملوه فلفل، على حسب طلبات الناس واللي كاتبينه في الطلبات. There is any kind of money involved about the application? Not for the application. So for this garden, there's no fee involved, but we do ask people to consider making a donation to help with the maintenance, anywhere between $10 and $35. And for the plot fees, the smallest size plot, so that's one line, is $10, and then 5 lines is $35. 35 is the minimum. Maximum. $35 for both sides is sort of like the maximum we would expect anyone to pay. Okay, $35 for the 5 lines, one plot. اوكي. طب يا جماعه، هي انا سالتها لو في اي نوع من انواع المشاركه الماديه، هل بندفع؟ هي قالت ان القطعه اللي هناك اللي هي المشاركه دي ما بيبقاش فيها، بيبقى $10. تعمل حسابك ان انت هتدفعهم يعني كتبرع للناشفيل فود بروجكت. وهنا البلاط الكامله ال5 خطوط، الواحد $10، لو 2 يبقوا $20، 3 $30، لو خدت 5 بتدفع $35 بس. فال5 بلاط. And this is for the entire season. So the season starts March 26th and will end November 12th. So we start late March and end in the middle of November. Oh, it's almost like 8 months a year. Oh wow. Okay. أنا سألتها الموسم بيبتدي إمتى؟ بيبقى تقريبا أواخر مارس، وده لما يحددوا القطع باسم مين. And this is after you do the rotation and you collect the name and everybody got his plot. They start in this way to put the seed and stuff. March 26th will be the day that we assign plots and people can start planting. Okay. ده يوم 26 مارس ده الناس كلها بتيجي، وده اليوم اللي بيحددوا فيه القطعة بتاعتك فين من القطع اللي هنا. ممكن تبقى واحدة في الأول، تبقى في الآخر، تبقى في النص. واليوم دوت انت ممكن تبتدي تزرع، اليوم اللي تستلم فيه القطعة تبتدي تزرع. فتقريبا يعني الميعاد من مارس 26 بينتهي في نوفمبر، شهر 11 نوفمبر. It's like I think the second November 12. لغايه نوفمبر 12 تقريبا، وبيبقى موسم الشتاء دخل اوريدي. فتقريبا انت معاك ابريل، مايو، يونيو، يوليو، اغسطس، سبتمبر، اكتوبر. almost 8 months، يعني حوالي 8 شهور. طبعا مش محتاج ان انا اقول لكم طبعا مشروع كويس جدا، وبما معناه ان 8 شهور معنى كده ان انت ممكن تزرع وتاخد محصول وتزرع تاني خلال ال8 شهور دول. فطبعا فرصة كويسة جدا، اتمنى ان كل الناس يستغلوها يعني، لان حاجة كويسة. وفي
مجتمعات كتير قوي بتشارك وبييجوا ياخدوا أراضي وبيبقى ليهم مترجمين على فكرة. Did you offering any kind of translation if someone doesn't communicate in English? Yes. So I wanted to say too that we are going to host monthly workshops. Okay. So that's something where we'll talk about things that are happening in the garden. It's a place where gardeners share knowledge, and that is a place where we would ask if anybody's interested in joining that to let us know so that we can make sure we have. اوكي، هم هنا طبعا بيعملوا ورك شوب، يعني بيعملوا زي اجتماع كل شهر بيعلموا الناس لو عايزين يزرعوا حاجة، عايزين يعملوا حاجة، ليهم أسئلة معينة، وطبعا بيوفروا مترجم ليهم. بيوفروا مترجم للغة بتاعتهم. يعني السنة اللي فاتت كان في تقريبا 4 لغات، 4 مترجمين كانوا دايما موجودين هنا. حتى لو واحد بس موجود في الجنينة بيبقى في واحد مترجم لو ليه أي سؤال أو ليه أي حاجة. The application it's available in language or? Yes, it is in English and in Arabic as well as several other languages. طبعا الابلكيشن اللي ليديا هتنزل اللينك بتاعتها، الابلكيشن ديت بالانجليزي بالعربي وطبعا بلغات تانية كتير على حسب الناس اللي بيبقوا موجودين في الحديقة السنة اللي قبليها بيعملوا لهم لغات السنة اللي بعديها. يعني العربي كان أول مرة the first year you got Arabic in the garden last year, that's right. Yes. وطبعا ده كان من خلال المحبة سنتر. We have friendship with Nashville Food Project and this is the first year they start having community gardener speaking in Arabic. ودي كانت أول سنة السنة اللي فاتت لأن احنا في صداقة ما بيننا وما بينهم، شراكة. فدي كانت أول مرة يعملوا الإنجليزي والعربي يكون موجود في الحديقة هنا هوت. I have another question. What is the expectation? How long the term? We already answered this question. What is the expectation for you guys, for the people doing the garden? Yeah, so I don't know if you mentioned the rules. I didn't Okay. mention the rule yet. Yeah. I think ultimately our expectations is that we're what we want is for a space to feel like a space of respite for many people, and so we're looking for people who are wanting to grow food and wanting to be in community doing that, and sort of willing to work for both. اوكي، هما الهدف الاساسي بتاعهم المشاركه، ان الناس تشارك مع بعض يعملوا الحاجه اللي هم بيحبوها، سواء كانت زراعه، طبعا محاصيل، خبرات. كان في عندنا ناس ليها خبره كويسه قوي هنا السنه اللي فاتت شاركوا معانا وكانوا واخدين اراضي. الخبرات دي فادت الناس اللي حواليهم، وطبعا دول مهندسين معظمهم، يعني الناس اللي ماسكين البروجكت، الاوبريشن مانجر مهندسه زراعيه، اجريكلتشر انجينيرنج. فكل الناس دول بيساعدوك وتقدر تاخد منهم المعلومات اللي انت عايزها. الناس هنا ما بيبخلوش على اي حد. الاكسبكتيشن بتاعتهم ان الناس تشارك مع بعض، دي اهم حاجه في الكوميونتي هنا في الناشفيل فود بروجكت. ودي حاجه فعلا انا لاحظتها شخصيا، يعني ان اهم حاجه عندهم المشاركه، الناس تشارك في الزراعه، تشارك ان هي حب المشاركه اصلا والعطاء دوت بيبقى شيء كويس جدا. هم بيحاولوا ينموه في المجتمع هنا، لان الفود من احد العناصر الاساسيه في الحياه اللي الناس بيعتمدوا عليها. I talk about the food, about the sharing, the word itself, what is meaning, and why the food is very important for the community at all. Now, Lydia, if you have any question coming from the audience, we will be more than happy to answer the question. Yes, we do have one question that says, someone would like to reserve a piece, a plot, but their day off is on Monday. So I guess they're wondering if they could come in more on Monday instead of a Saturday to come in and be with their plot. Perfect farm, grow. question. Yeah, good question. Okay.
This is the question. في حد بيسأل يا جماعة بيقول إن هو اليوم الأوف بتاعه يوم الاثنين، فهل ينفع يجي الجاردن يوم الاثنين ياخد باله من القطعة بتاعته ولا لا؟ Laura will answer us this question. Yeah, so if you want to reserve one of your own plots, you can come and go as you need to. The only expectation is that you don't come when it's dark, so not at nighttime. Which it's open 20, 7 days a week. Yes, 7 days a week. From let's say 8 o'clock in the morning. Yes. What is the access for the garden? They coming from the street direct, or how they park their car? And so when we do the tours of the garden, we'll show you how to access the space so that you feel comfortable coming here by yourself. And then our staff will have a regular schedule. So if you ever want to just make sure you're coming when another person's here, you can know when our staff are here. اوكي، هي بتقول طبعا ان الجنينه مفتوحه 7 ايام في الاسبوع، بس طبعا اهم حاجه ودي من ضمن الرولز هتقروها لما تعملوا الابلكيشن، ان انت ما تجيش هنا في الضلمه، لان طبعا ما فيش هنا اي اضاءه، فهتبقى الدنيا ضلمه وما فيش سبب معين للوجود في الضلمه، فيفضل انت تيجي اثناء ضوء النهار في الوقت اللي انت عايزه. ودايما هتلاقي ناس من الجاردن يا ناس بيزرعوا حواليك. لو عندك اي اسئله ممكن تبعت لهم وهم يحاولوا يجاوبوك، او حد يقابلك في اليوم الاوف بتاعك. I did told them as well if they have any concern during the season, they can email you guys or write down comment or something. Yes. And someone from you gonna show up to him in his time, the time he's available. We can, yeah, we want to work with people. We try to keep Sunday as our day off, so that's the one thing that we kind of hold to. اليوم الوحيد اللي هم بيحاولوا ياخدوه اوف هنا في المنظمه يوم الاحد. فطبعا تتوقع ان انت لو عايز تقابل حد يوم الثلاث ممكن يجي لك يحدد معاك ميعاد، يقابلك في قطعه الارض، يجاوبك على الاسئله بتاعتك، عندك اي سؤال اي حاجه اي كونسيرن، في رقم تليفون. and Lydia will share the phone number for the Nashville Food Project if you like to call, you have concern. عندك اي مشكله حاجه حصلت بتتصل بيهم وحد منهم بيقابلك في قطعه الارض. Thank you, Laura. Any other question, Lydia? I have one more question. Yeah. If someone does not want to plant vegetables and fruit, but they want to plant flowers, is that okay? Yes, I think I don't think I've ever had that question before. So like, I think we would prioritize maybe people who are looking to have the plots for food. But yeah, people can grow whatever they want. طبعا ليديا بتسأل سؤال، لو في واحد عايز يزرع ورد مش عايز يزرع خضار، بس طبعا هي قالت هو طبعا بندي الأهمية الأولى للأكل لأن ده مشاركة وده الهدف بتاع المنظمة. بس لو واحد واخد البلاط بتاعته وزرع مثلا لاينين 3 لاينات زرعها ورد زي ما هو عايز، مفيش مشاكل يعني، مفيش حد هيقول له لا يعني، لأن تعتبر الأرض بتاعتك خلال ال8 شهور دول. It's just some kind of it's a question came in my mind because the people it's kind of confusing between owning the land or use it for the fall, which we need to explain more about. And this is one of the question and the point coming in the rule. By the way, I telling Laura we did translate the rule and the application and the concern or the communication sheet. If someone like to do that in Arabic, welcome to do it in Arabic. We will translate it and don't worry about it. Okay, Laura, can you explain to us the difference between using the land and own the land? Well, yes. So we consider anyone who's using these plots as someone who's renting the plot. And so that is, you're renting the plot from March until November, and then the garden closes so that we can sort of do our best to make sure the soil gets what it needs so that we can prepare it for the next year. Yeah, prepared for the next year. هي تقريبا زي ما بنقول عندنا كده قطعة أرض للإيجار لمدة 8 شهور.
من اواخر مارس لغايه اوائل نوفمبر. مده 8 شهور تقريبا. تستخدم الارض تزرع فيها اللي انت عايزه، محدش هيقول لك انت بتعمل ايه، بس اهم حاجه تلتزم بالرولز بتاعه الحديقه. الرولز مهمه جدا جدا جدا، عشان الضرر مش بيجي ليك انت بس، الضرر بيجي ليك وللي حواليك. الناس اللي بتبقى مثلا القطعه بتاعتهم جنب القطعه بتاعتك او وراها او قدامها، لو جه عندك اي حشرات، لو حصل اي حاجه ممكن تتنقل للمزرعه بالكامل طبعا. uh, I have another question. I'm sorry, it's a lot of question, but you know, if someone have issue in his land, in his plot, like some kind of weed or some kind of bad bacteria, how you guys control the situation, because it could move to the other plot in the front, in the back, in the side. Right. So we are responsible for making sure the space works well for everyone, and so our main priority is just communication. So if we see a concern in a plot, you know, weeds are growing up too much, or there's a pest, we're gonna reach out to you and try to see if we can help, or make you aware that there's a concern and try to work with you. But ultimately we have to make sure that you know, the garden, it works for everyone. So we're gonna communicate with you. اوكي، هي طبعا بتقول ان ده بيحصل. قطعة الارض ممكن يجي لها حشرات، ممكن يجي لها امراض، هم بيبلغوك بيقولوا لك ان في كونسيرن، في مشكلة عندك حاصلة في الارض عندك، فيا ريت تخلينا نساعدك. هم عندهم هنا ادوية وعندهم كل حاجة، وهم مهندسين زراعيين كتير عارفين الحاجة دي يقضوا عليها ازاي، عشان هي الموضوع كله مشاركة. انت بتشارك قطعة ارض انت واللي حواليك، فعشان الضرر ما يتنقلش من حد لحد تاني، انت ما ترضاهاش لنفسك وما ترضاهاش على حد في نفس الوقت. Okay, any other question, Lydia? I think we are good. Perfect. Okay. Just, you know, I would like to announce something before Yes. we end our interview with Laura. Thank you very much about your time, and thank you guys for your membership with the Mahabba Center, your friendship. It's helped us a lot during the time we know each other, and we learn a lot from you guys, and we learn a lot of stuff like what is the land meaning, and part of the very good information we get yesterday, you know, interview and orientation about the land. We learn a lot of history about the land, and we would like to thank you guys very, very much about what you're doing with us, with our Arabic speaking community. Appreciate your help. Thank you. Well, thank you so much. Thank and you. I hope to see many people out here this year. Meet you all. اوكي، هي بتتمنى طبعا، انا شكرتها وشكرت المشاركه بتاعتهم مع المحبه سنتر، وان ناس كتير قدروا يستفيدوا بالمشروع ده السنه اللي فاتت، واحنا اتعلمنا منهم حاجات كتير جدا. امبارح كان عندهم اورينتيشن حلو قوي عن الارض، عرفنا تاريخ الارض ايه، والحته اللي في تينيسي اللي احنا عايشين فيها دي كانت ايه من 1500 سنه ومن 2000 سنه والكلام دوت، ايه قبائل الهنود اللي كانت عايشه هنا في تينيسي. امبارح كان يعني حديث مشوق جدا وكان جميل قوي. فطبعا دي حاجات هنعرفها مع الوقت، هتعرفها انت في الاورينتيشن لما تيجي هنا ان شاء الله تاخد حته ارض. اهم حاجه المبدا الوحيد او الهدف الوحيد للمنظمه بتاعه الناشفيل فود بروجكت، وهم عملوا معانا شراكه وصداقه عشان يفيدوا المجتمع اللي بيتكلم باللغه العربيه من نفس الحاجه اللي بيستفيد منها حوالي 12، هي قالت 12 جاليه بتتحدث تقريبا بحوالي 8 لغات. فتخيلوا طبعا قوة الانتشار دي، كلها ناس بتحب الزراعة جدا، ودي حاجة حلوة قوي. زينا طبعا احنا من ضمن الشعوب اللي بتحب الزراعة قوي، وده يعرفوه عننا، هم ما كانوش يعرفوه على فكرة. الموضوع ده يعني حديث دار ما بيني وما بين زوجة العمدة، كانت في زيارة للناشفيل فود بروجكت السنة اللي فاتت، ما كانتش تعرف ان احنا بنزرع في مصر وبنعمل الكلام دوت، ما تعرفش اي حاجه عن التاريخ، ما تعرفش ان في عدد كبير جدا
من الناس اللي ساكنه في تينيسي بيتكلموا باللغه العربيه. فطبعا دي حاجه كويسه جدا للكوميونتي لينا، لكل الناس، لان الحاجه اللي احنا بنستفيد بيها وبنفيد بيها اللي حوالينا بيعرفوا ان احنا مجتمع مشارك وبنحب المشاركه. اهم حاجه يا جماعه قبل ما تملوا الابليكيشن من فضلكم، ليديا هتنزل الابليكيشن على اللينك دلوقتي في التعليقات. يا ريت نقرا الرولز كويس جدا، القوانين، وللعلم هي مكتوبه باللغه العربيه، ودي حاجه اول مره يعملوها، ان هم يعملوا الرولز ويعملوا العقد. هو مش عقد يعني، الورق الاتفاق اللي ما بينك وما بينهم، ان انت تستخدم قطعه الارض لمده 8 شهور في الموسم، مده الموسم يعني من اخر مارس لاوائل نوفمبر. يا ريت نقرا الرولز كويس جدا، لان دي حاجه هتفيدنا. كويسه قوي ان احنا ناخد ولادنا في مكان مفتوح، الجو فيه نقي، مفيش عوادم سيارات، مفيش اي حاجه، والناس هنا بيرحبوا بمساعدتنا جدا. فدي طبعا حاجه كويسه قوي، يا ريت كلنا نستفيد منها ونفيد بعض ونقول للبعض عليها. وزي ما انتم شايفين المبلغ رمزي قوي، $35 تاخد حته ارض تزرع فيها اللي انت عايزه، بدل ما بتزرع في الباك يارد والسب ديفيجن بتعمل معاك مشاكل وتقول لك ممنوع تزرع هنا، ممنوع تعمل هنا. فدي طبعا حاجه كويسه جدا جدا، يا ريت كلنا نستفيد منها، لان الناس اللي جاتش يعني الموسم اللي فات وخدت ارض هنا كانوا مبسوطين جدا وده كله لان هم استفادوا. فده حاجه كويسه جدا. بشكرك جدا يا ليديا، وانا هضطر ان انا اخلص الستريم بتاعي. انا عارف ان انت لسه عندك اناونسمنت، فتصبحوا على خير، وشكرا جدا Yeah. لمتابعتكم. و call me if you need anything, Lydia, okay? Yeah. Thank Okay, you so much. That thank was you. very informative. Thank you so much. Get warm. Thank you. Yeah. Thank you. Thank you so much, Lauren. Good night. Thank you, Laura. Good night. Bye. Good Thank you. night. أنا عندي الابلكيشن هنا، هو آخر كومنت للمحبة سنتر تحت في الكومنتات، اسمه ميل بارك ابلكيشن. في التنبيهات الأسبوع ده، يوم السبت ده هنكون مع في المكتبة مع إدارة الصحة علشان الفاكسين. هيكون عندنا فايزر، وإن شاء الله هيجيبوا الفلو شوت برضو للأولاد والكبار. عندهم أول جرعة، تاني وتالت. فعايزين نشوفكم. عندنا باك باكس جديدة للأولاد اللي هياخدوا الفاكسين. الأحد اللي جاي برضو بعد السبت ده هيكون اللايف مع الأستاذ إيريك من جامعة تينيسي في نوكسفيل. هيكلم عن السمول بيزنس، التجار والحكومة، وإزاي ممكن يتعاملوا مع بعض. يوم 12 فبراير عندنا two events. أول event من الصبح في المكتب بتاعتنا هيكون عندنا فنانة هتساعد الأولاد يعملوا كروت بتاع عيد الفالنتاينز علشان ياخدوا الكروت ديت للمدرسة معهم. فحاجة جميلة قوي للأطفال من سن 10 وفوق. وفي application لازم تحجزوا علشان هنجيب حاجات كتيرة علشان الأولاد يفننوا كده مع بعض. فلازم الحجز علشان نعرف هيكون كام معانا. وبعد بعد كده للساعة 11 هنعمل على الزوم event مع الطلاب بتاع فاندربيلت. هيكلموا على الزوم ازاي تروح فاندربيلت، ازاي تقدم على فاندربيلت، والاستقبال في فاندربيلت، وازاي الحياة والتجارب بتاعهم في أوقات اللي كانوا في فاندربيلت. فلو عايزين تعرفوا الكلية ديت الحال ازاي هناك، وازاي ممكن الطالب يقدم، لازم الحجز برضو على الزوم، وكل ده مجانا. بس عايزين نعرف مين كام العدد اللي هيجي. فبس الحجز، بس كل حاجة مجانا، وهيكون يعني يوم جميل علشان الطلاب يعرفوا ازاي يدخلوا فاندربيلت او الجامعات، الكليات زي فاندربيلت زي هارفارد او
دوك في نورث كارولاينا، ماري في أتلانتا. فحاجة جميلة قوي علشان الطلاب يعرفوا بعض ويكلموا مع بعض ويشاركوا مع بعض في التقديم للكليات، علشان التقديم حاجة صعبة. 13 فبراير هيكون يوم أحد. هنكون في MTSU، هنعمل basketball tournament للأولاد. دلوقتي عندنا teams already assessed، فبس ده invitation للناس يجوا ل MTSU ويشوفوا الجيمز يعني يفرجوا ويشجعوا الأولاد في التورنمنت ديت. وطبعا الأولاد اللي هيشاركوا وهي whoever wins gets the jackpot. فحاجة جميلة قوي. وآخر حاجة في آخر الشهر بتاع فبراير هنعمل كلاس يوم بحاله. حد جاي من هارفارد يونيفرسيتي علشان هي هنا في ناشفيل، وكانت عايزة تعمل معنا فصل للأولاد هنا في أنيوك. إزاي ممكن أستعمل التصوير علشان أقول أتعبر عن العالم حواليا. فده حاجة حلوة للطلاب اللي في ثانوي، علشان هما أحيانا في صعوبة في الكلام أو في صعوبة في التدبير، أنا مين والعالم أنا فيه إيه، وعندهم أسئلة كتيرة. فده التصوير والفن بالتصوير ممكن يساعدهم إن يعبروا عن حياتهم والعالم حواليهم. فده بالحجز برضو، وده للثانوي بس. وعلشان اليوم طويل كده هنقدم غدا للأولاد. فبس عايزين نعرف عدد مين جاي وده للثانوي. فعندنا الفالنتاينز داي في فبراير للأولاد الصغار. وطبعا في أهالي كتير بيسألوا عايزين حاجة فنية علشان الأولاد، فده حاجة فنية للأولاد ممكن يجوا ويعملوا يوم السبت. وآخر حاجة ده عنوان الجنينة، الحديقة في أنيوك. هي جنب كينريدج، مدرسة كينريدج، وده الابليكيشن. فطبعا نفرح لما بنشوف المصريين بيزرعوا الملوخية والناس بيسألوا ايه ده وبنقول ده الملوخية بتاع الفراعنة. فحاجة جميلة قوي لما بنشوف بلدنا في الخريطة بتاع البلدان، وبنشوف يعني المصريين بيوروا الناس ازاي يزرعوا وازاي الأكل كده. فحاجة جميلة قوي، وأنا بحب البرنامج دي مع الناشفيل فود بروجكت. فعايزين نشوف كتير من المصريين السنة دي زي السنة اللي فاتت معهم، وسعداء معهم برضو. فلو في أي أسئلة علشان عارفة أنا قلت حاجات كتيرة، ممكن تكلمونا، أو ممكن هنحط كل ده في الأسبوع على الفيس بتاعنا. ولو في أسئلة عن الحديقة نفسها، أحسن هاد أستاذ أشرف، علشان هو طبعا هو كان معهم السنة اللي فاتت فعرف كتير عن الحديقة، فممكن يساعد لو في أي أسئلة. على كده تصبحوا على خير، وإن شاء الله خير في الأسبوع القادم. مع السلامة. Good night.